هاد السيدة كتقول واش نعيشوا ب5000 ريال السيمانة بالخبز واتاي؟ علاش بنتي غتعيشي بالخبز واتاي؟ تا واحد في المغرب ما عايش بالخبز واتاي، كلشي واكل بنتي. بنتي عملية حسابيه، انا كنهضر على اربعة الناس حتى لخمسة الناس يعيشوا ب5000 ريال السيمانه. 50 درهم الاولى غتاخدي بها نص كيلو ديال اللحم، 8100 درهم، نص كيلو ب50 درهم. ولا 1000 الثانية غتاخدي بها فروج، غتقسميه على جوج. ديك 1000 ريال الثالثة غتاخدي منها كيلو ديال البارجو ب600 ريال، وغتاخدي منها جوج انواع ديال الحوت، وغتاخدي كيلو ديال السرديل، هي 1000 ريال. فهمتي؟ هي ولات 3000. غتبقى لك بنتي 100 درهم، فيها dessert وفيها خضره، وحنا واكلين شاربين. قنعي يا بنتي، راه غتولي فرحانة وسعدانه وواكله وشاربه.